تعال انت المالكي، تعال تعال لك، تعال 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 تعال. مو طلعوا قادة المقاومة وقالوا عليك انت كبيرهم وانت مؤسس الحشد؟ اقصد هذا الفيديو. والقرار الحشد وتشكيل الحشد، هيئة الحشد، كان قرار الأخ المالكي. انت مو مؤسس الحشد، انت مو قائد المقاومة، انت ايش بيك مطوفك يا ولد؟ افنخ انت، اجعص انت، اهيص انت. مو هذا اللي راح يحارب بالوكالة، ما ادري حارب بالوكالة وراح يقسم العراق. لا، انا لازم اقرا شعر بهالمواقف هذا اللي بيها خذلان، بعيدا عن المالكي ما لنا علاقة. يقول الشعر: خذ الطليان فوق الجبل يرعن، شفت الضيم وسط جلاي يرعن، يا يوري التهنش بيك يرعن، ولك تقسيم جانب هالمسية يرعن. ارجعك بالكالة هسه.